سالو لي زامي، معكم عماد زنيتي. مرحبا بكم في حلقه جديده. الناس اللي اول مره تشوف القناه ديالي مرحبا بكم. ما تنساوش تابونا وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. الناس اللي ديجا متبعاني تخلي دي كومونتير، تبروبوزي عليا دوطخ سوجي باش نديرهم ان شاء الله في لي فيديو الجايين. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الموضوع مهم بزاف اللي هو لا برودكسيون ايكريت، اللي هو الانشاء باللغه العربيه. لا بلوبار دي جون تيعانيو من هاد القضيه هادي. ان شاء الله انا غادي ندير بحال واحد السلسله، غادي ندير لي برودكسيون ايكريت، غادي نديرهم على حسب لي تيب ولا على حسب لي تكست اللي تيكونوا. باغ اكزومبل لو تكست اللي غنخدموا عليه اليوم هو لو تكست ارغيومونطاتيف، وهاد لو تكست ارغيومونطاتيف هو اللي تيتحط للناس ديال الاولى بكالوريا في الجهوي. ولا بلوبار دي جون ما تعرفوش يكتبوه، تيتلفوا فيه على الرغم من انه سهل. تكست ارغيومونطاتيف تيجيني انا بارابور دي زوتر تكست راه ساهل، خصك غير تعرف لا ميثودولوجي الصحيحه وتبدا تخدم عليها. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم واحد المنهجيه بسيطه للكتابه ديال هاد البرودكسيون ايكريت باش تستافدوا منها. ما عليكم هي تحفظوا هاد الطريقه اللي غادي نديرو، ويبقاو لي زارغيمون تحاولوا شويه تراجعوا الدروس اللي داير لكم. هذوك الدروس اللي داير لكم راه كافيين انكم تبداو تغيديجيو دي تكست سامبل. نبداو على بركه الله. ارغيومونطاتيف هو حجاجي بالنسبه للناس اللي ما عارفينش، هو نص حجاجي. اول حاجه غادي نشوفوا غادي برودكسيون ايكريت ولا اكسبريسو ايكريت ولا الانشاء تتكون من ثلاثه ديال العناصر اساسيه. خصني نكون ضابطهم. خصني في النص اللي نكتبو انا يكون باين كل عنصر، كل حاجه باينه، ونكون عارف دي زانفورماسيون عليهم. كاين اول حاجه انتروديكسيون. شنو هي انتروديكسيون؟ هي المقدمه، هي التقديم ديال الموضوع. يعني التقديم ما تيكونش طويل، تيكون صغير، ولكن محدد انا الهدف ديال ولا محدد السوجي، وتنكون طارح السؤال على في ورقه التحرير ديالي باش نجاوب عليه في اللي جايه اللي سميتها الديفلوبمون هو العرض. اي ابري على فان كاين لا كونكليزيون هي الختيم. يعني قلنا ليكسبريسو ايكريت الشيما ديالو تتكون من ثلاثه العناصر الاساسيه، خصني نكون ضابطهم. كاين انتروديكسيون اللي هي مقدمه، تنقدم هذاك السوجي غروسو مودو زعما بصفه عامه. ابخي عندنا ديفلوبمون تنتريتي هذاك السوجي، تنعالج هذاك السوجي على حسب لو تيب مثلا ديال، على حسب هذاك التيب ديال لو تكست اللي عطيني. باغ اكزومبل ارغيومونطاتيف عنده واحد الطريقه، ناراتيف عنده واحد الطريقه، كل واحد. اذا ديفلوبمون تنتريتي هذاك السوجي. اي ابخي على فا عندنا كونكليزيون هي الخاتمه، تنعطي وجهه النظر ديالي. نبداو على بركه الله بلانتروديكسيون. لانتروديكسيون في التكست ارغيومونطاتيف، شد هادي حفظها وتبدا تبدل غير اللي نقول لك. شد هادي حفظها، هذا في بلون سامبل، هادشي اللي كاين. تنبداو دون notre société on trouve beaucoup de gens qui pensent que. في مجتمعنا تلقاو بزاف ديال الناس اللي تيفكروا بواحد الحاجه. عاد نقولوها. Dans notre société on trouve beaucoup de gens qui pensent que ابخي عندنا السوجي. هاد السوجي شنو هو الموضوع اللي تيعطيوك. مثلا عندنا لارجون في لو بونور، باغ اكزومبل لارجون في لو بونور، المال تيجيب السعاده. باغ اكزومبل تنقولوا dans notre société on trouve beaucoup de gens qui pensent que l'argent fait le bonheur. واش فهمتوني؟ من بعد تنجيو وراها تنقولوا alors que d'autres estiment le contraire. ولكن وحدين اخرين تيقول لك بان العكس، بان لارجون نو في با لو بونور، بان لارجون ماشي تيخلق لناش السعاده، ما تيعطينا السعاده. واش فهمتوا؟ اذا هذه هي الاولى اللي خصكم تكتبوها، هذه حفظوها. انا تنقول لكم السوجي اللي تبدلوه على حسب شنو يعطوك في السوجي، هذاك السوجي اللي انت اللي تتبدلو. واش فهمتوا؟ تكتب دون نوتر سوسيتي اون تروف بوكو دو جون كي بونس كو. تكتب السوجي هنايا، تكتب alors que d'autres estiment le contraire. تنهبطو تنديرو الكيستيون ساهل، حفظو حتى هذا. دونك laquelle des deux opinions doit-on défendre. laquelle des deux opinions doit-on défendre. اذا من بين هاد لي دو زوبينيون، ولا من بين هاد جوج ديال الاراء، اين وحده زعما تدافع عليها نتايا. واش فهمتوني ولا فهمتوش؟ حيت هما تيكونوا عندك في التكست ارغيومونطاتيف تيكونوا عندك بحال تنقولوا دي زوبينيون، اراء. تيكون راي معارض وراي محايد، وكاين راي اخر مؤيد. تيكونوا عندنا ثلاثه، تيكون كونتر، تيكون بور، وتيكون نوتر. فهمتوني ولا فهمتوش؟ هذه هي لانتروديكسيون، حاولوا تكتبوها وحفظوها كيف قلت لكم. ابري غادي ندوزو للديفلوبمون.
الديفلوبمون ساهله حتى هي. الديفلوبمون هانتوما تنقولوا لي بيرسون كي ديز كو، تنكتبوا السوجي، الاشخاص الذين يقولون ان هذاك الموضوع تنكتبوه ايتاي لور تيز باغ بون نومبر دارغيمون، تيدافعوا على الاطروحه ديالهم بعدد من الحجاج. دابا الناس اللي تيقولوا انا جو سوي داكور افيك مثلا، ولا مثلا جو سوي داكور ولا جو سوي بور كو لارجون في لو بونور، ولا جو سوي داكور كو لارجون في لو بونور، اي يدافعوا على الراي ديالهم بهاد الاطروحه، تيقولوا واحد ماشي اطروحه، يدافعوا على داك الراي ديالهم بواحد الحجاج، بواحد الحجات. اول حاجه تكتب دابور، دابور بحال بدايه، وتكتب لارغيمون 1، تكتب لارغيمون 1، تكتب الحجه الاولى، من بعد تكتب اونسويت، من بعد هي من بعد تكتب لارغيمون 2، في الاخر تكتب بوي، تكتب لارغيمون 3. ديروا غير 3 زارغيمون، 3 زارغيمون سيفيزون، زعما بلا ما تزيدوا اكثر. من بعد تجيو هادو الناس المؤيدين، كاينين الناس المعارضين، تنجيو par contre d'autres personnes se posent en se défendant par d'autres preuves. Par contre d'autres personnes se posent en se défendre par d'autres preuves. ولكن الكونترير كاينين واحد الناس تيعارضوا هذه الفكره بان الفلوس تتخلق السعاده، وتيدافعوا على الاطروحه ديالهم، تيدافعوا على هذيك الاطروحه ديالهم بعده براهين، بروف هي برهان. بوغ بالنسبه لهم تتكتب لارغيمون 1، هذيك اللي تيدافعوا عليها الكونترير، زعما واش فهمتوا بان الفلوس ما تتخلق السعاده. اون بلو تتكتب لارغيمون 2، اون اجوتون تتكتب لارغيمون 3. هادو اللي كاتبهم لكم انا بالازرق سو سون دي كونيكتور لوجيك، هادو الا بغيتو تزيدو تستافدوا منهم رجعوا الفيديو اللي داير انا ديال لي كونيكتور لوجيك، راه شارحهم بالتفاصيل في كل وحده فين تنحطوها باش تعرفوا فوقاش تيتحطوا فوقاش نديرهم. رجعوا للدرس راه كاين، قلبوا في البلاي ليست غادي تلقاو لي كونيكتور لوجيك. هذاك الدرس راه مهم بزاف. هو لي كونيكتور لوجيك هما الروابط المنطقيه، هما بحال السيما، تيكون عندنا الياجور باش نبنيو الدار، خصنا السيما بين كل يجره ويجره باش تشد بعضياتها. هذا هو الدور ديال لي كونيكتور لوجيك. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ نعاودوا هذا الشيء. قلنا لي بيرسون كي ديز كو، تكتب السوجي. Maintenant, les personnes qui disent que l'argent fait le bonheur étayent leur thèse par bon nombre d'arguments. D'abord, tu écris l'argument 1. Ensuite, tu écris l'argument 2. Puis, tu écris l'argument 3. تتهبط للسطر. وديما البديه لا لاحظتوا، شوفوا البديه فاش نبغي نبدا، اول ما تنبغي نبدا في السطر ما تنجيش نبدا مع السطر نيشان، تنخلي واحد ليسباس، واحد جوج مربعات عاد تنبدا. لا لاحظتوها راه تنخلي واحد جوج مربعات، كل ما تندير نقطه تنبدا من السطر، تنخلي واحد جوج مربعات عاد تنحاول نبدا. Par contre, d'autres personnes se posent en se défendant par d'autres preuves. Pour eux, argument 1, en plus. Argument 2, en ajoutant argument 3. هادشي تيتحفظ، هادي حفظوها وتبداو تبدلوا غير هادشي اللي تنوريكم، غير اللي ديالكم بين قوسين هو اللي تيتبدل، غير اللي بين قوسين هو اللي تيتبدل. ولي زارغيمون هما الحجاج، هادوك الحجاج على حسب انت التعبير ديالك كتزيدهم. وهادو باش تكتب الحجاج غير سوجي فيرب كومبليمون، سوجي فيرب كومبليمون. رجعوا للدروس اللي قبل باش تحاولوا تشدوا شويه لا لونغ. ابخي عندنا كونكليزيون. كونكليزيون هي الخاتمه. كونكليزيون ساهله تنجيبوها بكل بساطه، ما تنطولوش فيها. تنقولوا فينالمون ولا اون كونكلور، تنقولوا فينالمون ولا اون كونكلور ولا à la fin. À mon avis, بالنسبة لي, je suis. تتقولوا je suis d'accord que l'argent fait le bonheur, ولا je suis contre que l'argent fait le bonheur, ولا je suis neutre. neutre هي محايد. d'accord هو مؤيد. contre معارض. تقدر هاد à mon avis تبدلها تقول finalement pour moi je suis، تتكمل. ولا تقدر finalement à mon opinion. واش فهمتوا؟ عقلوا على هادشي اللي تنقول لكم الدراري. اللي بالزرق هما هادوك، اللي بالزرق هما هادو تقدر تبدلهم. ا مون افي تقدر دير بوغ موا، تقدر دير ا مون بوين دو فيو. فينالمون تقدر تبدلها، تقدر دير اون كونكلور ولا ا لا فان ولا بور كونكلور. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ تجيو تكتب جو سوي داكور كو، تكتب السوجي، ولا تجيو تكتب جو سوي كونتر كو، تكتب السوجي، ولا تجيو تكتب جو سوي نوتر، زعما محايد. فوالا هذه هي لا ميثودولوجي كيفاش نكتبوا واحد ليكسبريسيو اكريت بوغ ان تكست ارغيمونطاتيف. هذه هي الطريقه البسيطه. هادشي كله، هادشي تقدروا تحفظوه وتبداو بالبراتيك، تبداو تعاودوه. تتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه المنهجيه البسيطه باش نكتبوا واحد البروديكسيون اكريت دان تكست ارغيمونطاتيف. كان معكم عماد زنيتي. ما تنساوش تخليو لي دي كومونتير، تبارطاجيو لا فيديو، وتخليو لي دوطخ سوجي باش نديرهم، ولا تبروبوزيو عليا دوطخ سوجي باش نديرهم في لي فيديو الجايين ان شاء الله. كان معكم عماد زنيتي. السلام عليكم.